أهلا ومرحبا بكم. التمس وكيل الجمهورية لدى محكمة الجنح بدار البيضاء تسليط عقوبة 3 سنوات حبسا نافذا في حق المتهم الموقوف عن تهمة النصب والاحتيال، راح ضحيتها تلميذة في الطور الثانوي التي أقامت علاقة غرامية مع المتهم، ثم بعد مضي 2 أوهمها بالزواج، فراحت تمنحه كميات معتبرة من مجوهرات والدتها التي قاربت قيمتها 1 مليار سنتيم، بالإضافة إلى مبلغ مالي يقدر ب300 مليون سنتيم. غير أن الضحية تفطنت إلى أن المتهم كان يتلاعب بمشاعرها من خلال اختلاقه الأعذار والحجج قبل كل موعد للتقدم إلى أهلها، وفي كل مرة يطلب منها مزيدا من الأموال والذهب لحل مشاكله العالقة. انطلقت القضية عقب شكوى أمام نيابة المحكمة من طرف الضحية التي تبلغ 19 سنة، تلميذة في الثانوية، لترسيم شكوى ضد المتهم الحالي بخصوص تعرضها لسرقة مبلغ 300 مليون سنتيم وكمية من المجوهرات الذهبية تقدر قيمتها بحوالي 1 مليار سنتيم، تتمثل في 17 حبة لويز، سلسلة كبيرة، 6 أساور، 4 خواتم، 3 أزواج حلق أذن، وساعتين فضيتين نسائية، مضيفة إلى أن المبالغ المالية والمجوهرات كانت تسلمها له بالمحل الذي يعمل به بالسوق المغطاة بدرجانة الذي يعمل به كجزار.